الآن ليش بيقصفوا الأبراج؟ العمارات السكنية العالية اللي 20 طابق و10 طوابق، ليش في غزة قاعدين الآن بيستهدفوها بالصواريخ وبينزلوها بالأرض؟ أول إشي يعطيكم العافية والله يرحم شهدائنا، والله يجيب فيه الخير، وإن شاء الله بتهدى الأمور وبنرتاح من كل هذا الوجع والهم، والله يسلم أهلنا. وأنا أهلي في غزة قلقان عليهم، وإن شاء الله بطلعهم بخير هم وكل أحبابنا وكل الناس في غزة. الأبراج السكنية، أول إشي عشان نعرف، غزة عبارة عن مدينة صغيرة كتير وشبه مسطحة، لا فيها جبال ولا فيها تلال ولا فيها وديان ولا نهر من هنا وبحيرة من هنا، ما فيش فيها جناين حلوة بورد ومش عارف شو، ما فيش عندنا مطار، ما فيش عندنا مينا، ما فيش أي إشي، زائد ما فيش كهرباء، ما فيش مياه للشرب، المياه غير صالحة للشرب في قطاع غزة في 2022 عفوا. ما فيش أي مناحي للاستمتاع بالحياة في غزة، ضيف عليه حروب، يعني الواحد بيطلع من الحرب بكون زعلان على حدا مات بعيلته، بكون متنكد زعلان، بكون عنده جامعة، بكون عنده ما فيش وظيفة، بده يبني عيلته، بده يأسس عيلة، بده يطعم ولاده، نكد وزعل 24 ساعة. فبالنسبة إلنا في غزة، بالنسبة إلنا في حياة زي هادي في بلد زي هادي، ما فيش متنفس، ما فيش متنفس. الواحد لما بده يسافر بده يقعد يقدم طلبات ويدفع فلوس ويستنى في المعابر بالثلاث شهور وخمس شهور، ولو كان عنده عملية ولا إشي خلص بعوض الله، الله يرحمك، ما بعرفش بتلحق تعمل عملية ما بتلحق، وإذا عندك منحة دراسية ولا إشي بعوض الله خلاص. فالآن بالنسبة إلنا في غزة لما يكون عندنا العمارة 20 طابق، أكبر عمارة في غزة 20 طابق، يعني بتيجي هالقد جنب برج تاني في بعرف شوين في أي دولة عربية. العمارة هذه بتمثل لنا متنفس، ليش؟ لأنه بطبيعة الحال لما يكون في شركة أو ما بعرف جمعية أو أي إشي بيخدم الشباب مثلا، بده ينجح هذا المشروع تبعه، بده يختار عمارة سكنية اللي هي عمارة كبيرة شوي 20 طابق. ليش؟ لأنه العمارة هاي بتجمع كذا شركة، الشركة بتقدر تساهم شوية فلوس إنهم يستثمروا في مولد كهربائي ما تقطع الكهرباء عنا، لأنه في غزة على فكرة الكهرباء بتيجي 4 ساعات باليوم بس. فهي العمارة بتكون بتوجهوا إلها الشركات عشان يفتحوا فيها، عشان تكون دائما الخدمة شغالة. وإحنا فئة الشباب بنتوجه لهي الشركات، في شركات برج الشروق والجلاء وعمارة العمارة اللي فيها في استوديو مشارق، وكتير أبراج انقصفت بالحرب اللي فاتت واللي قبلها. الأبراج هاي يعني على إيد على أصابع إيدتين، يعني 10 20 برج في كل قطاع غزة، تمام. هذه العمارات فيها مؤسسات تدريبية، مراكز لغة، جمعيات خيرية، مقرات صحفية، تعليم وتدريب مهني، فيها مطعم، فيها محل أرجيلة، فيها محل موبايلات، فيها كل شيء. أنا كفئة الشباب متربي طول عمري لما بحس إنه بدي متنفس بتجه لمبنى من هذه المباني، يا اما باخذ فيه دورة تدريبية في اللغة في الكمبيوتر، بشوف أصحابي اللي بيشتغلوا في الصحافة، بروح على المطعم باكل في عندنا برج عليه مطعم، يعني هذا بس فتح المطعم على السطح تبع البرج حسيناه كأنه فتح لنا طابق جديد في الحياة، لأنه إحنا ما عندناش إشي. اللي بصير اليوم إنه في استهداف لهاي الأبراج، لهاي العمارات السكنية، قاعد بيصير استهداف إلها، قاعدين بنزلوها بالأرض. يعني مش استهداف على مستوى الضحايا، على مستوى الناس اللي بيقتلوهم قاعدين، هذا موضوع ما بنقدرش نحكي فيه. بس ضيف الشغله اللي بدي احكي لكم اياها، انه ضيفوا على هذه الخسائر في خسائر بالنفسيه، بيشتغلوا على موضوع الذكريات. انا كشاب عمري شيء و30، جزء كبير من حياتي 10 15 سنه ذكرياتي اغلبها موجوده بهذه العماره السكنيه. اصحابي كلهم محمد البحيصي، ساجي الشوا، رزان، كل الناس هاي اللي راحت على مشارق وراحت على المؤسسات الصحفيه والتدريبيه والاميديست، كل هاي المؤسسات اللي دخلناها الان خلص راحت. الان الهم وين والزعل والنكد وين؟ انه بس تخلص الحرب ونرجع للحياه الطبيعيه اللي كانت اصلا مش طبيعيه، حنلاقيها اقل طبيعيه كمان. وين بدنا نروح؟ ايش بدنا نعمل؟ حتى الشارع اللي على البحر اللي احنا بنسميه كورنيش، وهو لا يرقى انه يكون كورنيش، مجرد شارع هيك نوعا ما مكنس ونظيف، هدموه، كسروا الشارع. انا بحكي بس على جزئيه الشباب. احنا هذه هيك احنا بنينا انفسنا، تعلمنا كيف نشتغل، وتعلمنا كيف نبني مستقبلنا، وتعلمنا كيف نتعلم لغه ثانيه، وكيف نقدم على منح.
الأماكن هاي كلها راحت. الشباب اللي زي الآن بعد حرب زي هيك إيش بده يعمل؟ وين بده يروح؟ مش بكفي خسرنا حدا من أهلنا ومكان شغلنا وما فيش أكل، ما فيش شرب، ما فيش كهرباء، ما فيش وظيفة، فما فيش مستقبل. ومع ذلك لما بنروح نتنفس ما فيش مكان نتنفس فيه. وين ما نروح في ريحة الموت، وين ما نروح في مكان انهدم وماتوا فيه ناس، وين ما بدنا نبني مستقبلنا ما فيش. حتى المتنفس الأخير اللي بنروح عليه هو شط البحر، مع انه مش نظيف كتير وفيش عليه مش مؤسس منيح ان الواحد ينبسط عليه، بس كنا نقعد على الرمل ونفرد رجلينا على الرمل وخلص نشم الهواء النظيف. ما فيش، مكسر الشارع ومش هنقدر نروح عليه. بدنا شغل كتير لسه الآن نجرف الشارع المكسر عشان نوصل لهذا الشط. بس حبيت احكي لكم هيك عشان تفهموا الأبعاد اللي بيشتغلوا عليها قاعدين. مش بس ضحايا، ولكن في أهداف الآن قاعدين بيستهدفوها بالقصف ما إلها أي علاقة بالأهداف تبعتهم، ولكن بيستهدفونا على كل الأصعدة. قاعدين بيقتلونا جسديا ونفسيا على مليون صعيد عشان تعرفوا إيش معناها لما بيقصفوا عمارة سكنية. ومع ذلك مش راح يكسرونا، لسه صامدين وحنكمل. بشار طالب لسه بيروح بخاطر بحاله عشان يصور، ومشيرة لسه بتكتب، والدكتور محمد عايش لسه بيعالج المصابين في قسم الطوارئ. راح نضل صامدين، راح نضل صامدين. قبل ما انسى حبايبنا اللزم، خلونا نرجع البوصلة مع بعض للقدس، للأقصى، للتهجير اللي قاعد بيصير في حي الشيخ جراح. هو هذا الهدف الأول والأساسي تبعنا، والله يوفقكم.